دعاء نصف شعبان. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، لا إله إلا أنت، زهر الأجيئين وجار المستجيرين وأمان الخائفين. اللهم إن كنت كتبتني عندك في الكتاب شقيا أو محروما أو مترودا أو مقترا علي في رزق فمه، اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وتردي واقتتار رزقي، وأثبتني عندك في الكتاب سعيدا مرزقا موفقا للخيرات